أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. توا j'ai réalisé اللي انا تنطرت قبيلة من الفرش وخرجت نجري، بديت نقضي، ما كليت حتى شيء. الشرقية c'est bon، centre-ville القضية نتاعهم الحمد لله الكل c'est bon. دخلت الدار توا pause déj à peine باش ناكل حاجة، وتوا نرجع circuit Lac والكرم. Course contre la montre و j'ai pas le temps، ما عادش عندي وقت، وهذاك هو لازمني نكمل كل شيء اليوم. يلا هاتوت ناكل حاجة ونرجع لكم. Entre-temps صارت حاجة عجبتني على الاخر الحقيقه، les stories نتاع قبيلة déjà دخلت فسختهم. Le service marketing معناها كلمني نتاع البلاصة اللي حكيت عليها اللي صار فيها le malentendu، طلبوا السماح مساكن، وانا عندي faible لجماعة ال marketing، وانتم ما تعرفوا شيء هذايا vu que marketeur، وقبل كنت كي نخدم campagne ولا كي نخدم حاجة وتجيني réclamation موت بالحق. Donc c'est un bon signe اللي service marketing يحكي معايا، معناها بعد هبطت story باقل من ساعه. Donc ils étaient très réactifs، ياسر طفله محلاها، ياسر متربيه، تطلب في الصباح وتعاود. بالحق نحب نقول لكم ما صار حتى شيء، واخدموا على رواحكم وما يهمكمش، معناها هاني معاكم. نهار ذكر اليوم بالله العزيز كيما كنلقى كيما تاع مسلسلات ولا افلام. القدمه الاولى هك هك باش نحط القدمه في فمي. طلبني livreur خويا محمد، هاني وصلت، قلت له مرحبا بخو. باش ندوخ بالشر، باش نحكي لكم ان الخبز sans gluten دياري مسخن شكشوكة خضرة مسخنة، كل شيء في الدار هناك. ما عرفتش نفرح اللي ال colis جاء، ولا نحزن على فطوري اللي برد، ولا قل اخر نندب ولا نبرد القايل.